اروحوا نجوزو la journée تاع نهار اليوم كيف كيف. قبل ما نبداو ما ننساوش نصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحاجة الاولى اللي بديت بها كنت ما نفحتليش على قهوة حليب، alors درت الطمينه ولا تاي شربتهم، ومن بعد هذيك رحت directement لشغلي. الحاجة الاولى اللي بديت بها هي les sanitaires اعزكم الله، كنت نقيتهم بالطبع ومسحت الزجاج تاعهم، بعد سيقتهم très très bien. كيما على بالنا les sanitaires كل يوم يتسيقوا ويدنا toujours عليهم. رغونت الارض ومن بعد عاودت نشفتها، هكا كنت نخدم pièce par pièce. ومن بعد رحت للصالون كيف كيف رفدتو مسحت الغبرة الزجاج وسيقتو très très bien وخليتو هكا ينشف. و la même chose مع les chambres، سيقتهم وعاود جبت هذاك الماء. هذا التسياق نديرو une fois par semaine هكا باش يعني la semaine كامل تبقى لي الدار نقية، ندوز عليها برك. غسلت الماعن اللي كانوا عندي في الكوزينة، عاود سيقتها وعاود جوزت كامل بالصانيبون، مسحت ونشفت كامل الدار. ومن بعد عاود غلقت الحالة تاعي، شعلت la clim وفرشت، رجعت كل حاجة لبلاصتها، عطرت الدنيا. وكنت رفدت الزرابه ديالي بعد ما غسلتهم كيما على بالكم، خبيتهم هكا باش من بعد يجوني ساهلين، يعني نعاود نفرش نلقاهم نقيين. اغلقت la chambre تاع وليداتي هكا باش الا حبوا يديروا la sieste يديروا. ومن بعد كانت la machine حبست، رحت نشرت الحوايج اللي تغسلوا، وكانت عندي تاني حوايج للطويان طويتهم كامل ورجعتهم بلايصهم. يعني الحاجة اللي ما تخلاش هما الماعن والحوايج، الله المستعان. après رحت درت فيها تدويشه، حطيت الجبيبه تاعي وكامل ال cosmétiques اللي نستعملو. وكنت سبقت وهدرت لكم على هاد ال combo الهايل تاع ال gel douche مع صابون دوف، ريحتهم magnifique، ريحه النقا واش نحكي لكم يا البنات، وسعره بزاف رخيص وما تحلاش بلا l'eau de Cologne bien sûr. والعشيه كامل بعد ما ريحت واستعفيت نط ندير العشاء اللي كان عبارة على خبز سوري وواحد ال plat هكا دوك نشاركو معاكم. وجدت العجينة تاعي بعد ما خمرت لي، جيت نفتحها ونطيبها. voilà، يعني يجي بزاف هايل هاد الخبز وخفيف هكا باش نبدلو شوية. طيبتو كامل وكما كنتو تشوفوا بسم الله ما شاء الله ويتنفخ لي وجا فارغ كامل من الداخل. طيبت كامل الخبز ديالي ورافقته مع الشاورما. كنت مارينيت سكالوب ديالي على حساب كل وحده كيفاش تحب تمارينيه، ومن بعد طيبته باش جيت نقطعوه هكا باش نتحصلوا على هذيك البنه تاع الشاورما. وجدت هاد ال plat يكون varié، فيه الشاورما، البطاطا، الروز، شوية تاع la salade والبيض هكا طيبته وحطيته من الفوق مع الحار. وهذا هو عشانا الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. après حبيت ندير لهم هكا سهره خفيفة لوليداتي، كنت وجدت هاد الحلوة ولا زلابيه تاع سكرفاج، يعني حلوة قديمة وتاع الزمان. درتها كنت وجدت la pâte من قبل ومن بعد هذيك juste نقليها في زيت تكون vraiment سخونة، ومن بعد نقصو للنار باش طيب لنا من الداخل. قليتهم كامل وجدت de côté لاتاي، ومن بعد هذيك من الزيت directement للعسل هكا باش يتعسلوا حتى للقلب ويجوا بزاف بنان، صدقوني هايلين. حطيت الزلابيه ديالي الحاجة اللي كتبها ربي، وهكا درنا سهره تكون خفيفة. الا وصلتوا معايا حتى لهنا نقول لكم ميرسي على كامل الدعم اللي كنت مدوا لي فيه. المشتركين الجدد نقول لكم اهلا وسهلا في قناتي، شرفتوني. واللي كانوا من قبل les abonnés نقول لكم merci beaucoup وشكرا على تعاليقكم الشابة. ما تنساوش تخلوا لي les j'aime تاعكم و les commentaires باش نزيد نتحفز ونحط لكم des routines واحد اخرين. نقول لكم تهلاو في روحتيكم وسلام.